مرحبا. اليوم مثل يقول: ضاع الخيط والعصفور. قصة هذا المثل، اكو طفل، هذه القصة المأثورة، يعني انه اكو طفل اصطاد عصفور، وبدلا من يحطه بالقفص وانما راد يلعب وياه، فحط شنو؟ شده بخيط، شده برجله خيط، ربطه بخيط برجله وامسك ولزم الخيط، العفو، وظل العصفور يطير وهو يركض وراه، ظل يركض وراه، ظل يركض وراه، متونس وناسي كل شيء. وفجأة بدون سبب هبت رياح قوية، هيك رياح شوية قوية، فلت الخيط من ايد الطفل وطار العصفور بعيد. وحاول الطفل يركض وراه، حاول قدر الامكان انه يركض ورا الخيط، يحاول لو يلزم الخيط او يحاول يلحق بالعصفور، فما لحق لا على الخيط ولا على العصفور. فهو قال: ضاع الخيط والعصفور. هو هذا سبب المثل كانت، يعني هاي القصة المأثورة عنه. العفو، في امان الله.